الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين فيعلمون أنه الحق إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات والله بكل شيء عليم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات والله سميع عليم. وهو بكل شيء عليم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات
وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة في الأرض خليفة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قال سورة القصص. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. وجعلنا في الأرض خليفة إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تولون مدبرين. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعد رسولا. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك